السلام عليكم اوليداتي وبنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيان؟ دايرين مع الصحه؟ كي دايرين وليداتكم؟ الحمد لله والشكر لله، بخيرين بعدا، مزيانين، لاباس. انتم عزاز وغاليين كاملين داخل المغرب وخارج المغرب، الدول العربية كامله، مزيانين. اليوم غادي معكم واحد الفيديو ان شاء الله، نهار جديد وفيديو جديد. كاين هذا الجو ديال بحال غتصب الشتا ان شاء الله يا رب. دابا جيت عند خويا العروبيه، انا غادي معكم فيديو جديد ديال البندق. اللي عارف البندق راه غيعرفو علاش هضرت، واللي ما عارف البندق راه يشوفوا كيفاش داير. هذا هو اللي كانت دير الوالدة بكري، اقول الوالدة كانت دير. دابا جيت عند خويا العروبيه. مرحبا بك. الشعير دابا انا قال الشعير ها هو، الشعير ما يكونش كارم، باقي خضر باقي طري، ها هو شتي باقي خضر، ها هو يكون خضر وشي شوية بدا كيشهب، ها هو كيجي زوين. هذا غادي نديرو، غادي نشوطوه نقلعوه وغادي نشوطوه في العافية ونعاود نبخرو كسكاس، نبخرو في الكسكاس ونشرو وعاد نقليه في المردود. حاشاكم حاشاكم وليداتي وبنياتي كاملين، نقلي على العواد في المردود ديال الطين. وانا ان شاء الله ملي غادي نكملوا، ملي غنديوه ونديرو، غتابعوا معايا حتى النهاية ان شاء الله. ان شاء الله. وانتم تتابعوا معايا وغادي تشوفوا، شوفوا الدنيا كي دايرة هنا. هذا راه البلاد ديالنا، خويا راه فين ساكن فيها، راه محالوفين والخير تبارك الله والخيرات. وهذاك راه الشعير ديال اختي نيت. ايوا الحمد لله، هذه كلها راه ارضنا، ارض الله تعالى. داكشي اللي كاين. اليوم انتم تتابعوا معايا، انا كنبيع دابا الشواط. دابا ملي كنكمل حكا الشواطه، ها دابا كنبيع غير هي اللي هي باقا خضراء، حيت راه تعطلت شوية، ويني باقي هذا ديالي، باقي هذا سيء، باقي تشوط وباقي باقي خضر، باقي خضر باقي. هذا البندق، تقول البندق، هذا هو البندق. وانا كيديروا بالقمح ماشي بالشعير. كنديروا الشعير الخضر، هذا كنديروا الوالدة بالشعير الخضر بكري. انا بنات خويا هما تيعاونوا تيقلعوا معايا، وحده كتصور معايا وحده كتقلع معايا. وانتم تابعوا معايا وليداتي البنات الغزالات، الله يعزكم الله يحن عليكم، امين، الله يعطيكم ما تمنيتم، خليكم وليداتكم وخليكم خياتكم وخليكم والديكم كاملين. اللي عندها شي والدين الله يخليهم ليها، اللي عندها شي وليدات الله يخليهم ليها، امين يا ربي. واللي مريض الله يشافيه، واللي امين يا ربي، كيقرا الله ينجحو، امين، واللي بغى يتزوج الله يجيب ليه شي نقره فين نقدر نحاسو. امين. هاكا الشواطه ملي كنكملوا الشواطه كنديروا ديال هذه هكا هكا هكا، ديال الشواطه كنا نديروها فيها ها ها، نديروا لها بكري هكا ها ها. وليدات شحال ما لو ملي غنشعلوا العافية غنشدوها من هنا وغنشوطوها، نشوطوها هكا في العافية وعاد نحطوها، نحطوا الشعير نحيدوه. ديك الساعة ملي نبدا نشوط انتم غتشوفوا معايا ان شاء الله. دابا انا بديت معكم الفيديو حتى النهاية ان شاء الله. ان شاء الله. يلا bye bye. bye bye. يلا خالتي لابا. اوليداتي يا بنياتي، ها البندق شوطو، شنو شوطو؟ دابا انا دقيته وغربلته في هذا الطبق هذا، حتاكم ها انت حنت فيه الحموم، انت شوطوه بقات الحموم هنايا. دابا دوزتوه هنا الغربة في الطبق. دابا انا غادي نفوره في الكسكاس، انتم غتشوفوا معايا وغتتابعوا معايا. دابا الشعير ها هو، شفتوه؟ ها هو مفطر تبارك الله، شتي كي داير، ها على مزيناته، ها تبارك الله كي داير. دابا انا غادي نفوره بسم الله على بركة الله. ها دابا نخليه يفور، انتم تتابعوا معايا وتشوفوا. دابا انا غنديروه هنا يفور، ها انا شعلت عليه هنا العواد، انا غنديرو يفور. اللي غادي يفور ديك الساعة غتابعوا معايا شنو غندير ليه. غادي نمشرو ثاني عاود كيكرم حتى النهاية عاد نقليه. دابا انا داير كيفور، انتم تتشوفوا معايا انا شعلت عليه العواد هنا. انا الاخر غنحيد هذا الكسكاس ونعاود ندير ثاني هذا تنكملو كامل. غتجيو جات ياكل داك الشعير كاع اللي طاح وياكلوه. ها شتي دابا هو هذه واحد جوج كساكس اخرين ان شاء الله. ولا تبارك الله كيخضر، ها باقي خضر، ها شتي وي تبارك الله كيدار خضر ما كيدارش كامل ياك. واصلا كيدير هذا البندق كيدار خضر، الشعير باقي خضر، ها طيب باقي خضر تبارك الله وتامر تبارك الله تامر مزيانات. ايوا راه تنبغي يفور كسكاس عاوتاني نوريه لكم. يلا خالتي رابح. هذا هو فار، شفتوه؟ اييه ها هو فار، ها انتم تشوفوا معايا، ها هو فار. دابا هذا الشيء دابا هاد الزرع فار، دابا ها هو طلع هذا الشيء كيقول لا اييه تبارك الله، ها انت تنفخ دابا، ها تبارك الله اييه. دابا كله غادي يفور هكا وغتابعوا معايا صافي. ملي غادي يفور غادي نشرو كيكرم وعاد نقليه. ها انتم معايا حتى النهاية ان شاء الله. يلا انتم تتابعوا معايا. دابا غندير هاد الكسكاس الاخر ثاني. الكسكاس الاخر. هذا الكسكاس غيجيوني. تبارك الله. غادي دابا هنا باش ما تحبش النار ما حاشاكم. ها انتم العواد، ها انتم شتي. دابا انا غادي نديرهم ونخلي بابا حتى تغلي على خاطرها. صافي ها انتم تتابعوا معايا حتى النهاية وليداتي وغتشوفوا. باقي السياس هنايا، هذا غادي نشرو. دابا تنشري تكرم. غادي نشرو، ضروري غادي تنشر. ها ننشر غيكرم عاد نقليه. نقليه ونهرسو عاد ثاني. هذا السفا كله حيد هاد السفا. ها السفا، ها انتم وليدات تتبعوا معايا حتى النهاية نكملو ونشرو كامل. تعال كرمتو، ها هو بخرتو كسكاس ودقيتو. انا دابا كنقليه تبارك الله. ها شتي كي داير، ها هو درتو في الميدونه، ها شتي كي داير المرض ديال العواد. هذاك الشيء بلدي طبيعي طبيعي بلدي. ها انتم وليداتي شتي هذا المنطقة فيه ديال تماره. شوفوا العروبية وبينتو لكم راه اللي قلعتو ملي قلعتو فورتو في الكسكاس. ودابا انا ملي كرمتو عاوتاني فورت في الكسكاس كرمتو. دابا انا كنقليه. عندك اختي عندك رجعي العافية عليك هاد الجيل. لا خلي راه دابا كنهرس لي حاشاكم المردود عاد شريت واحد ها هو. دابا انا كندير على العواد. عرفتي كندير الوالدة الله يرحمها صافي مسكينه. تمارة شوية تعدي. ايوا ضروري. ياك اللي بغى الزين تيصبر الخريج الودنين. والله اللي بغى الزين يصبر الخريج الودنين. راه هذا هو المنطقة اخويتي كان كيديروا كل الناس. الوالدة مسكينه الله يرحمها، واحد المراة مرات عمي هكا كان كيديروا قاع العواد كيطحنوه. انا نطحن تاع الله نديرو لكم ثاني بالبوله وحدها وطحن بوحدو. الزميطه ديالو غتكون زميطه ماشي طحين. باقي كيطبق شوف. ها هو ملي كتحمروها. ها هو محمر حيت تندير بزاف عاد نبين دابا ما باينش. يلاه قليه وحدها. يولي بحال القمح تبارك الله. شتي كي داير؟ تمارة فيه. ايوا تندير باش شفنا معكم هادشي. ايوا قديم. شي تقاليد قديمة. تقاليد قديمة هادي هي التقاليد القديمة. لا الصح. لا الصح كنديرو فيه كلشي. الصح. الصح. الصح كنديرو فيه العافية، نديرو فيه كلشي. غادي نديرو الكوزينة ديال بقى الزين. حنا شاركنا معكم كلشي بأمنياتي ووليداتي. دابا نشاركو معكم القليان ديال الشعير ديال البندق. عفوا الناس القدام. الناس القدام راه عارفين، الناس راه ما تعرفوش. ايوا هي قال لي الا ما كنتي خلاص تبع النبدا. زعما الا ما كنتيش عارفه راه بنادم كيتبع. ايوا اللي عارف. راه قالوا انا الاولين قال لي الا ما كنتيش خلاص وتبع النبدا. صح كاين. تبع النبدا غتعلم. ايوا تبارك الله هو هذا. ها شاركت معكم دابا هذا ومن نطحنوا ان شاء الله عاوتاني راه غنبينوا لكم ان شاء الله. بسم الله. ها هانتوما بنياتي شتي تبارك الله كي داير وعلى الزينات. ها دابا شاركت معكم المقلي ها هو، ومنين نطحنو غنجي نوريكم عاوتاني وانتم تتابعوا معايا حتى النهاية ان شاء الله. ان شاء الله. يلا لاباس بخيرين هانيين لاباس الحمد لله. انا بغيت نكمل معكم البندق. طحنتو شحال هادي وانا ما كنتش مساليه عند واحد عمي مسكين معدوم انا جالسين معاه. دابا انا غنكمل معكم النهاية. دابا انا طحنتو، هادي البلبوله ديالو ها هي، هادي الزميته ديالو ها هي، ها هي درتها بغربه رقيق، وهادي ديك السميده الرقيقة ديالو هي كدار في الخبز كدار في كلشي. هادي زوينة طبيعية ها هي. وهادي الزميته كاين اللي كيديرها باللبن، كاين اللي كيديرها بالسكر وزيت البلدية وهذه البلبوله ها هي انا كنطلب فيها. دريتها حيت منها النخاله. كيديروا بها كسكسو، كيديروا بها كسكسو. هذه انا شاركتها معكم في كسكسو، راه درتها بالحم الراس. ودابا المهم انتم شايفينها معايا شحال هذه. دابا المهم ها هي هذه سميتها، هذه البلبوله، هذه البلبوله الاخرى ديالها هي هذه. غنكملها معكم. دريتها. دريتها بالعروبيه، دريتها ما بقاش فيها كاع داك الصفا، وضروري تنضربها بالطبق. الخدمة ديالي هي الطبق باش يحيد لنا كاع الصفا، تبقى غير بالبوله، شتي. الخدمة ديالي الطبق اخيتي، الطبق الطبق. بكري كانت واحد سميتها يقول التيله، دابا الطبق. مولا الرحمة كانت دير التيله. شنو انت؟ واحد التيله بحال الطبق، وهي كتضرب تحيد لك كل حاجه، تحيدها بوحدها. باش يديروهم ما كاينينش، وكاينين كون شريتهم. ها. انت كتبقى غير البلبوله بوحدها. ها النخاله كلها كتحيد. ها. داكشي طبيعي بلدي. ها الريحة اختي فيه ديال التحمار زال. بالضبط، كان بكري عاد يعطيو الشعير داكشي المهم ديالو مسكين، الله يرحمها ويرحم المسلمين كاملين. ايوا هانتوما خوياتي يا بنياتي خواتاتي، تابعوا معايا وباركوا لي على ديروا لي j'aime وديروا لي abonner. abonner، الله يسهل عليكم. تعاونوا معايا شوية، الله يعطيكم الستر ويعطيكم ما تمنيتو، يعطيكم ما تمنيتو ويخليكم وليداتكم. ها انت مابقاش فيها دابا، شتي ملي كضربي بحال ما هكا متبقاش تجمع لك، تجمعش لك النخاله كاع. ها نهار فورتها شاركتها معاكم. دابا المهم الشكل النهائي هو هذا، احنا شاركنا معاكم. نتمنى هذا الفيديو عجبكم، الله يسهل عليكم. نتمنى هذا الفيديو عجبكم، تعاونوا معايا، الله يعطيكم الرضا، الله يعطيكم الرضا، والله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمنيتو. خليكم وليداتكم ووالديكم، تعاونوا معايا شوية وديروا لي abonner، الله يسهل عليكم. والسلامة ان شاء الله، شي فيديو اخر يكون جديد. والسلام عليكم وانتم اعزاز وغالين. السلام عليكم.